السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة. في لا فيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا لي ليست دوبلومون شيني. الوغ واش هي اون ليست دوبلومون شيني؟ قبل ما نشوفوا واش هي اون ليست دوبلومون شيني ندير لكم ان رابيل رابيد على واش هي اون ليست سامبل اللي ماهيش دوبلومون شيني ولا بيديريكسيونيل. الوغ شوفوا هنايا هذه سي اون ليست سامبل. اون ليست سامبل واش فيها ان نو ابري ان نو ابري ان نو ابري ان نو. شاك نو عنده لو سويفون تاعو. باغ اكزومبل لو نو هذا فيه لا فالور 14، لادريس تاع لو نو هذا هي 15. او ميم طون لو نو هذا هو لا تيت دو لا ليست. داكور. لو سويفون تاعو سي ليليمون اللي عنده لادريس 23، لا فالور تاعو 10. داكور. لو سويفون تاعو سي ليليمون اللي عنده لادريس 34، باردون اللي عنده لادريس 3 لا فالور تاعو 34، و لو سويفون تاعو سي ليليمون اللي عنده لا فالور 24 لادريس تاعو 30، و لو ديرني إليمون هذا لو سويفون تاعو سي نيل. نيل صافا دير ما كانش سويفون. داكور. هو لا كو دو لا ليست. دونك هذه هي اون ليست سامبل. دوكا نشوفو واش هي اون ليست دوبلومون شيني. اون ليست دوبلومون شيني نسميوهم ثاني لي ليست بيديريكسيونيل. نقدروا نباركوريهم دون لي دو سونس. داكور. من لا غوش لا دروات ولا من لا دروات لا غوش، ولا اذا حبيتو من الفوق لتحت ولا من التحت للفوق، سا ديبون كيفاه تشوفوها. نقدروا نباركوريوها من لو بروميي إليمون حتى لو دارني، اي انفيرسومون نقدروا صادير ثاني نباركوريوها من لو دارني إليمون حتى لو بروميي. وعلاش؟ باسكو لي ليست سامبل نقدروا غير نباركوريهم دون ان سونس. نقدروا غير كي نديروا الباركور نبداو توجور من لا تيت ونروحوا لا كو، لو بروميي إليمون حتى لو دارني إليمون. ما نقدروش نروحوا العكس، ما نقدروش نبداو من نباركوري ونروحوا هكذا. ما نقدروش نبداو من لا فالور 24 نروحوا ل 34 ومن بعد ل 10 ومن بعد 14. ما كاش كيفاش. داكور. دونك هذه هي لا ديفيرونس برينسيبال ما بين اون ليست دوبلومون شيني اي اون ليست سامبل. الوغ واش فيها اون ليست بيديريكسيونيل ولا ليست دوبلومون شيني؟ واش هي لا ستركتور تاعها؟ فيها ان انسومبل دو دوني كيما لي ليست سامبل بيان سور. فيها لي زادريس تاع لي زيليمون تاع لا ليست. فيها دي بوينتور سويفون لي ياسوسييو ان إليمون مع لو سويفون تاعو ولا مع لادريس تاع لو سويفون تاعو. وفيها دي بوينتور بريسيدون، فيها دي بوينتور سويفون اي دي بوينتور بريسيدون لي بوينتيو شاك إليمون لو بريسيدون تاعو، لو بريديسيسور تاعو. باش اذا نقدر نهايلايتي التكست هنايا. فوالا. هذا واش فيها اون ليست بيديريكسيونيل. des données, des adresses, des éléments de la liste, des pointeurs suivants et des pointeurs précédents. Et enfin, فيها le pointeur sur le premier élément de la tête. Parce que le كل ما يكونش عندنا le pointeur تاع la tête ما نقدروش même pas ناكسيديو la liste. Donc l'adresse ولا le pointeur de la tête de la liste soit simple ولا doublement chaîné لازم ديما يكون عندنا. وعندنا ثاني لو بوينتور تاع لو دارني إليمون اللي نسميوه ثاني لا كو. داكور. دونك كي نقولو دارني إليمون ولا لا كو سي لا ميم شوز. إذا حبينا نكسبريميو لا ستركتور دان إليمون دون ليست دوبلومون شيني الغوريثميكمون، كيفاش نكتبوها؟ نكتبو تيب إليمون إيكال ستركتور. واش فيه؟ فيه بريسيدون اللي هو دو تيب ان تيب نسميولو ليست دوبلومون شيني. فيه انفو اللي هي لا دوني. داكور. وفيه سويفون اللي هي ان بوينتور دو تيب ليست دي سي. ليست دي سي ستادير ليست دوبلومون شيني. هذا واش فيه لا ستركتور تاع ان إليمون دون ليست دوبلومون شيني. وبيان سور لازم نديكلاريو ليست دي سي هذا كوم ان تيب اللي هو ان بوينتور فير ان إليمون هذا. دونك ليست دي سي هذا واش معناتها؟ بوينتور فير لو ميم إليمون ولا ماشي فير لو ميم إليمون، فير ان إليمون كيما هذا. داكور. كيف هنا لو سويفون سي ان بوينتور فير ان إليمون كيما هذا.
دونك اختصرناها كتبنا ليست دي سي، كنا قادرين نكتبوا بوينتور فير اليمون هنايا ديريكتومون. داكور. مي مليحه كي ديروها هكذا تيب سوا في الالغوريتميك ولا في لي بروغرام سي ولا جافا. داكور. لوجيكمون بيان سور لو بوينتور بريسيدون تاع لو بروميي اليمون راح يكون نيل. وعلاش؟ باسكو لو بروميي اليمون ما عندوش بريسيدون. و لو بوينتور سويفون تاع لو ديرنيي اليمون راح يكون نيل. وعلاش؟ باسكو لو ديرنيي اليمون ما عندوش سويفون. داكور. دونك البريسيدون تاع لو بروميي اليمون نيل و السويفون تاع الديرنيي اليمون نيل. داكور. دونك هذه سي ان اكزومبل دون ليست دوبلومون شيني. لا تيت تاعها هي ليليمون لي لادريس تاعو 4 و لا كو تاعها سي ليليمون لي لادريس تاعو 15. كي نروحو نقراو لا ليست كيفاش نقراوها؟ لا تيت لا فالور اللي فيها سي 20 و لو سويفون تاعها لادريس تاعو 3 و لو بريسيدون نيل. كي نجيو ليليمون هذا سي ان ليليمون لادريس تاعو 3 لا فالور تاعو 45 لو بريسيدون تاعو l'adresse تاعو 4 و لو سويفون l'adresse تاعو 25 وهكذا حتى نلحقو هنايا. لو ديرني إليمون l'adresse تاعو 15 لا فالور تاعو 7 ليليمون بريسيدون تاعو l'adresse تاعو 7. داكور. و لو سويفون تاعو سي نيل باسكو قلنا الديرني إليمون ما عندوش سويفون. D'accord. هنا يقول لنا à l'initialisation d'une liste doublement chaînée, les pointeurs tête et queue contiennent la valeur nil. وعلاش؟ باسكو c'est une liste vide. donc tête et queue راح يكونوا نيل في زوج كيما لا ليست سامبل كي تكون فيد. في الانيسياليزاسيون تاعها لا تيت تاعها تكون نيل. سي نورمال. فوالا هذا واش حبيت نكسبليكي لكم في لا فيديو هذه. جيسبر تكونوا فهمتوا par définition c'est quoi une liste doublement chaînée. La prochaine vidéo inchallah راح نشوفوا كيفاش نافيشيو les éléments d'une liste doublement chaînée. À la prochaine vidéo inchallah. Salam alaikum.